اله الحب هنا كافر شرك بيك، اخذ كلي ورجع قال لي شرك بيك. عرك عرك من هيك يا قلبي شرك بيك، سنابل والهو صقعات بيه. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين في كل مكان. اليوم حلقتنا مع الشاعر مبدع، لإبداعه انتسبت أحد قصائده إلى الشاعر كاظم إسماعيل القاطع. اليوم أنا وأنتم والشاعر الكبير صالح السعيدي. السلام عليكم أستاذ. عليكم السلام. شلونك زين؟ إن شاء الله بخير. كل هلا، كل هلا بالصباح. طيب سيادة البرنامج قصيدة. طيب. غالي. اقرا لك غزل تريد؟ براحتك، تكلف شعر أستاذ. هسه انا بدي اوثق لك قصيدة من تريد. وهذا حتى هذا اخر توثيق لي، بعد ان سجلت البرنامج قوافي وبعد ان نزلت على اليوتيوب راح اوثقها بوجودك. القصيدة هي لي اليوم وغدا وامس، وليس للشاعر القاطع علاقة بهذه القصيدة لا من قريب ولا من بعيد، لان الشاعر القاطع كان محسوب على السلطة في ذلك الوقت، ولا يمكن له ان يكتب هذه القصيدة. اقول بيها المنترد ضل عايش مبتعد، المنترد للجوع للحر للبرد، ديرتنا مو ديرة قبل ظلت حديقة بلا ورد، ووادمنا مو وادم قبل شوه ضمايرها الحقد والقاع تبكي من العطش، بس شلشلت زور وعرد المنترد، والناس تنبل والوقت منجل بلا شوف يحصد، المنترد كل خطوة غربة بهالوطن تعبانة ومتيهة النشد، واللي يحدب ضعونك لغز ما تدري سيد لو عبد، المنترد بالغربة صوتك ينسمع وهنا لسانك ينعقد، المنترد المنترد يومية تعداد وجلد، من يا عشيرة ويا فخذ والمنترد، وشرط الجناس مصدقة والأسرة بيها الشنفرد، وش قد بنات اش قد ولد، المنترد المنترد والناس كاتلها القهر، بيهم يرتل القارعة وبيهم يرتل بالحمد، المنترد ما دامك انت بلا اصل نازح اجيت من الهند، المنترد. الله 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 المنترد. شكرا جزيلا لك. الله يبارك فيك. شكرا على حسن الضيافة. والنعم.